كيفاش هكا مربيين، كيفاش نايضين، يا ربك niveau كيفاش هبطوا كراري. هبطوا بك، والله العظيم لا علاقة بالدنيا بكم، زايدين ناقصين بك. داروا بكم جلبانه ولا داروا بكم بطاطا ولا حاجة، ولا يخدموا بكم الزيت ولا حاجة. حمزة عفسه matière شابه هكا، والله اخي ما راكم عايشين ولا حاجة. والله بشر زايد ناقص في الدنيا هذه جدك. واش الامين، السلام عليكم. السلام عليكم لامين. تفضل خو. Ça va الامين، راك مليح؟ لامين. نعطوا الخردة هادو، تفضل خو. لامين خو، انا عايش في امستردام. ال son تاعك مانيش نسمع في ال son تاعك، la qualité ال son تاعك، la qualité ال son تاعك. افهم واش راني نهضر. تقال بك في الفهمه، في القراية، في ال niveau، منا retard. عندهم تاع عيانه باك يمشوا بالتقال. هربت في حياتي على بالكم، ومازال نتوما عايشين في الخرا. انسان هرب في حياته وانتم مازال راكم عايشين في الخرا. والله مازال، مازال يا رب كارثة يا رب. هبك دير حياة هبك في حياتك ومازال هذا الشعب عايش في الخرا، مازال هو في راسه خرا، مازال عايش في الخرا هبك. والله بعاد بزاف، بعاد يا ربك، بعاد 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 بعاد. هذاك حتى عقلي موليش تاقلم كاع بعد جد باباكم باباكم. ما تقدرش نقول الهضرة تاعكم موليش كارثة يا جدك. تفضل. السلام عليكم. سلام، صح كاع متكسلين هكا راكدين هكا يا جدك. هبك كيتمان تاع made in China. شوفوا ما تشوفش كاع الفاشات هادو هنا في الماريكان كاع بزاف، بعاد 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 بعاد. حتى واحد يقعد معاكم يهضر معاكم 5 دقائق ما يقدرش هباك، بعاد هباكم، يقدرش يتحمل راسو. اكسب مازالوا متصور les joueurs، مازالهم كريسبو. وا الامين، وقتها تجي القطر يا الامين؟ وقتها تجي القطر؟ مازالهم يتصور les joueurs، مازالكم تصور les joueurs، مازالكم يا ودي. هبطوا اخي، خرده يا اخي، هبطوا beIN Sport يا جدك. تفضل. السلام عليكم. سلام صار. لا من راني في لندن، بصح اسمح لي تزاير خير يا OK، انا من راني في لندن ولا حاجة، وبعدك في لندن انا راك في لندن، راني في شيكاغو انا راني ودي حكايتك. الامين. دي حكايتك بطل شمال ديك الانجليز تاعك. زيد تفضل خو، ماش نسمع فيك. يا خو، اش رايك في القبائل؟ OK يا خو يا خو يا خو يا خو يا خو، ما تفهم والو بالك، حتى الهضرة تقال ولا حاجة. بعاد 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 بعاد. وراني عايش وراكم عايشين، وكيفاش نهضروا ونتفاهموا ماشي كيف كيف. كارثة على بالك. خلاص موليتش نقدر نهضر على بالك، خلاص صاي تأقلمت يا جدكم باك. خلاص اباك يولي يبان لك الشعب هذا déchet تكوشي، خلاص تعيفوا اباك. شحال بعاد بعاد بعاد، عقلية قديمة مازالهم في القرن البكري، بعاد كاع. هاي جات خدمة فني. هاي يا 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 جات خدمة. OK مليح bien، مليح مليح. OK oups ايه زادوا قلشوني فاني غير هنا. هادو نحبهم هادو هذوك. طيب نروح نجيبو السلعة. الامين كاش ما خو، شو حتى القمر تاعهم وشباب، حتى القمر تاعهم، القمر ها هو القمر وشباب في بلادهم. نسيت ال code number شحال، code number شحال. Okay هاو تفتح. الله يضغط كاع التليفون. يا وي هذا Yeah. Thank you. Thank you. Yeah. 6 7 8. دي حكايتك وروح. For new music and enjoy even more variety. Where are you from? I'm from Pakistan, and you? Okay, Pakistan. Okay. Where are you from? باكستان هنود هادو تخلقوا هادو في الدنيا هادو هباك. وراك في gas station هبالك. How much, brother? You want play 10 gas, 20 gas? هنود باكستان. عييت يا صاحبي، من 5 تاع الصباح راني في ال volant هباك. داب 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 داب، ال west، ال north، الشرق، الغرب. عييت خلاص، راح نرقد هباك خلاص. واش لامين؟ صح تفضل. Ça va هو؟ الحمد لله. راك مليح؟ لاباس. واش راهي الحالة في امريكا؟ السلام عليكم خاوتي، لاباس؟ Ça va شويه؟ سلام صح الحمد لله. احكي لنا لامين، جيت دوكا انا sujet concret، خلينا من الخرطي، خلينا كذا منا. احكي لنا، قلنا برك واحد في فرنسا. بال poste تاعو ingénieur، كلش كيف يدير باش يجي الامريكان؟ est-ce que les conditions تما خير من هنا؟ احكي لنا شويه، احكي لنا في حوايج تاع. واسمك الاخ، الانستغرام تاعك، واسمك الانستغرام تاعك؟ سي عامر زاكو، سي عامر زاكو. عامر زكي، كيفاش عامر زكي؟ الانستغرام تاعك واسمه خو؟ Non، انستغرام. سي عامر زاكو هكا بعد. لامين كتشلف هو. خلينا نهبطوا هذو المقودين هذوك الشلف هذو كاع تفضل. هذيك هي. ça va خويا، راك مليح الساعه؟ والله الحمد لله. bien. الله لاباس. واش وين راك؟ واش من ville انت؟ والله ما على بالي parce que خرجت لي. راني في شيكاغو، شيكاغو. واش راك حايب؟ انا راني في باري، انا يعني كنت في ليل في ال nord، جيت هنا قريت ومن بعد ثاني خدام في باري. OK. Mais je suis intéressé بالامريكان، فاهمني؟ نبدلو شويه نشوفوا، فاهمني؟ ما على باليش mais ال système الامريكان ما على باليش كيف يمشي ال système هنايا. فرنسا كي على بالك. C'est quoi ال système انت؟ C'est quoi؟ واش راك دير تماك؟ راني خدام. تخدم؟ انا راني ingénieur بال poste تاعي كلش. Est-ce que c'est facile؟ واش ingénieur؟ واش الشركه؟ واش الشركه؟ واش تخدم؟ Bon، انا نخدم، درت ديبلوم تاع mécanique، plus précisément simulation numérique، وراني نخدم في La mécanique مليح، la mécanique هنا في الميريكان تجي غدوه في نهارك تبدا. Bien sûr، mais est-ce que انا ما على باليش خلاص بال système تاع امريكان كيف، est-ce que يقبلوا واحد diplômé في فرنسا يجي يخدم ثم direct ولا لازم يدير l'équivalence؟ est-ce que لازم دير حوايج؟ est-ce que فهمتني؟ ديبلوم الامريكان يهمهم l'expérience تاعك، هذاك يسيك، هذا ما كان. D'accord، puisque ما عنديش بزاف expérience، عندي عام ونص دركا، عام ونص à peu près. تعرف la mécanique؟ تعرف مليح؟ انا beaucoup plus simulation numérique، تسمى عندي logiciel يعطيني la pièce تاعي، يعطيني le problème physique en général ونخدمو. تعرف la mécanique مليح؟ الموتور تعرفو مليح؟ Non، شو انا ماشي mécanique auto، انا mécanique générale، تسمى نخدمو على les phénomènes physiques، داخلك شغل physique، شغل نخدمو les phénomènes physiques، عندك pièce. صار الموتور كي واحد، الموتور كي واحد يفتح لك الموتور تعرف شويه البلايص؟ Oui، bien sûr، bien sûr، حاجه باينه، تعرف les comment ça marche، comment ça fonctionne et tout، mais الشيء هو ما عنديش l'expérience في الشيء هذا، فهمتني؟ انا عندي spécialité تاعي spéciale، فهمت؟ Tu vois. Par exemple خدمت la mécanique شويه؟ تعرف les voitures، الطوموبيلات شويه؟ Ben non، ماشي ال domaine تاعي. كي نقول لك mécanique، ça veut dire c'est les phénomènes physiques، les écoulements fluides par exemple، fluide كيف يمشي، la résistance تاع les pièces mécaniques et cetera، نعرف. ما تعرف من الموتور، كيف الموتور، تعرف les pièces؟ Oui، bien sûr، حاجه باينه، حاجه باينه، نعرف، بصح واش هو خدمتش عليها، فهمتني؟ Donc ما عنديش expérience فيها، فهمت؟ اصبر تشوف دقيقه يا اخي، تعرف les pièces يا اخي؟ ماهيش حاجه كبيره، ماهيش حاجه كبيره. لا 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 لا، ما تهربش خو، نعرف انا واحد qualifié، c'est qualifié، ما عندكش تهرب، انا نعرف انا واحد qualifié، qualifié. اسمح لي، اسمح لي، صح راني قاعد فاهم فيك، انا قلت لك. لا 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 لا، الدنيا ماشي سهله كيما تعرف، quand même تعرف يا اخي انت يا فرنسا. اسمع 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 اسمع، auto خاطيني انا. دقيقه دقيقه. هذا واش هذا؟ هذا واش هذا؟ هذا واش هذا؟ هذاك واش؟ ما باليش من بعيد. هاولي قدامك، هذا واش هذا؟ هذا c'est quoi ال système تاعو؟ واش يدير هذا؟ اصبر تراش ما مانيش نشوف. ها. باش ميكانيك. هذاك باش الفلتر هذاك. باش هبط هبط، انت mécanique، انت ميكانيك، ما تحشمش تخرجني دوك، مش نقول لك كذاب، liar، ايه برك كبير كبير، ingénieur وتكذب، ingénieur وتكذب. يا ربك فرنسا واش يتفورمي باك غير البغول هذا. كان يقول لك هذيك واش هذيك، انت ما تعرفش، تقول ما تعرفش، يقول لك يا قود يا فاكر. طيب ايه حكايه كره؟ تهبلونا يا ربكم، ما تحشموش نتوما ولا كيفاش؟ تهبلونا والله تهبلونا. هذيك la pièce هذيك شمعتها، هذيك تدي الشوفاج و l'électricité، باش تدي l'électricité هنا في ال voiture هذيك، ما تعرفهاش؟ Ingénieur زعما. يا حسرة يا فرنسا واش رفده. تجي هنا انت الامريكان هنايا، يا حسرة، يفتح لك موتور ويقول لك هاي سمي لي les pièces كاع هادو هنا واش كان، واش ديروا؟ تقول ما نعرفش، يقول لك ارفد كابتك وروح على روحك. مهندس ingénieur تاع الخرطي، ingénieur تاع البطاطا واقيلا ولا حاجة. يا حسرة، ضلي نقعد غير نعلم لكم في الدنيا هذه، نقعد غير نوري لكم كيفاش تمشوا. بياسه جاية في الكون ما تعرفهاش. قودة الدنيا هذه، الله يجعل خير ان شاء الله. باي باي.